السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم؟ مرحبا بكم بفيديو جديد في بيتنا ممرض. شكرا لكم، شكرا لدعمكم الجميل. عايزين نوصل 3000 لايك، 3000 مشترك لو سمحتوا، مع 2000 لايك اقل حاجة. مش صعب عليكم. انا عارف ان القناة دي عجبتكم وحلوة. طيب انا عندي دلوقتي 62 الف مشاهدة. طب ليه ما يكونش 62 الف مشترك؟ بخيل يعني، مش طماع انا يعني. حقي انتوا بتخشوا تلاقي القناة حلوة وجميلة تعجبكم، اشتركوا. طيب خلاص توعدوني. طيب النهاردة هنتكلم. الفيديو ده شوية سئيل شوية. ليه؟ هتكلم عن حاجة اسمها الفرق بين طارد البلغم ومزيل البلغم. ليه؟ طارد البلغم، مزيل البلغم. طبعا العلم لا حياء في العلم. خلاص، والعلم لازم نتعلم كل حاجة ونعرف كل حاجة. احنا قلنا واتفقنا نعمل فيديوهات زي كده، لازم نعرف الناس عن كل حاجة. فلازم اعرفكم برضو تعرفوا بين الفرق للأمهات، لأماتي وأخواتي وبناتي. لازم نعرف الفرق بين طارد البلغم ومزيل البلغم. أكيد في فرق بيناتهم ومهدئ السعال. طيب أعرف شوية كده شوية. البلغم هو إيه؟ هو مادة سائلة لزجة طبيعية في الجسم. البلغم هو مادة سائلة لزجة طبيعية في الجسم، لها وظائف. منها إيه وظائفها؟ تحمي الأعضاء من، أول حاجة، تحمي الأعضاء من الغبار، التراب، البكتيريا. سبحان الله. هي مادة سائلة لزجة في الجسم تحمي الأعضاء من، تلتقط حاجة اسمها الغبار، الأتربة، البكتيريا، الفيروسات. سبحان الله. ترطب الأعضاء. هي دي البلغم. طيب البلغم طبعا موجود في الجسم بكمية كبيرة، حوالي ما يعادل 1.5 لتر يوميا. وما اقدرش الاحظ ان انا عندي بلغم الا لما يكون في زيادة في افرازه، في انتاجه. طيب ازاي بيصير في زيادة او الاحظ في بلغم زيادة؟ طبعا الانفلونزا العادي بيزيد من الافرازات البلغم. الجيوب الانفية، التهاب الجيوب الانفية تزيد برضو من افرازات البلغم. التهاب القصبات الشعب الهوائية برضو بتزيد في افرازات البلغم. فانا هنا الاحظ انه صار عندي بلغم. طبعا هو موجود في الجسم وليه وظائف زي ما قلت، بس بلاحظ انه في صار زيادة في البلغم. فبعد بقول ايه، انا عندي بلغم. ما بالاول عندي بلغم موجود في الجسم. سبحان الله. طيب بس بالزيادة بتاعته، يعني زيادة عن 1.5 لتر يوميا، بصير في زيادة أكتر لما بيكون عندي التهابات جيوب أنفية، التهاب الشعب الهوائية، البرد، الإنفلونزا. ده كله بيعمل زيادة لي. فبلاحظ إنه أنا عندي إيه؟ بلغم في الجسم. ولما بيختلف لونه. طيب معلومة صغيرة، ساعات بيكون البلغ التهاب وفي عندنا بلغم، ما ينفعش نبلعه. معلش يعني، ما ينفعش اني ابلع. يعني هو مش طعم، مش حاجه حلوه يعني. لازم قد ما اقدر اطلعه بره. ليه؟ عشان لو بلعته هيعمل حاجه اسمها التهاب في الامعاء. لانه نزل ده كله للمعده وحصل فيه التهابات شديده. طيب عايز اعرف دلوقتي الفرق بين طارد البلغم ومذيب البلغم. طب طارد البلغم من اسمه، صح؟ طارد البلغم بيساعد الجسم تخليص الجسم من افرازات الزياده الموجوده في البلغم. اسمه طارد. بيساعد انه ايه؟ انه الافرازات دي تنطرد، تطلع من الجسم بتاعي. اسمه طارد ومقشع. تمام. تزيد القدره على اخراج افرازات الممرات الهوائيه. يبقى البلغم ده موجود في الممرات الهوائيه. الطارد بيساعد، بيعمل قدره زي دفع كده انه ايه، يطرد بره البلغم. طيب اما المذيب ماله؟ هي أدوية تغير الخصائص الفيزيائية الحيوية للبلغم. يعني ده مش بيطرد، ده بيغير الخصائص الفيزيائية بتاعته عن طريق تحطيم البوليمرات الموجودة في البلغم. البلغم في حاجة اسمها بوليمرات. فالمذيب بيغير الخصائص بتاع البوليمرات الموجودة. فبيعمل ايه؟ بيقلل لزوجيته. يعني بيعمل يساعد انه اللزوجية بتاع البلغم دي ايه، تفضل تتغير القدرة بتاعتها. طب بس بيطرد البلغم؟ ما بيطردوش. ده بيذيب البلغم. بس لو كان كمية كبيرة ممكن يفضل موجود. ذابه بس طرده ما طردوش. تمام. طيب عايز اعرف شوية عن مضاد السعال. السعال هو الكحة الغير مصحوبة بالبلغم. الكحة الغير مصحوبة بالبلغم ايه؟ خد دي. طيب
يبقى ما فيش حاجة اسمها أنا عندي بلغم وعندي كحة وما عنديش كحة عايز حاجة اسمها مهدئ للسعال. يعني ما فيش حاجة اسمها روح صيدلية ولا أنا عايز حاجة تهدئ السعال وتطرد البلغم. إزاي يعني؟ سبحان الله. السعال ده وظيفته إيه؟ لو أنا عندي البلغم، أنا عندي بلغم صح؟ أنا عايز أطرده، يبقى لازم أكح عشان أطرد البلغم موجود صح؟ طب ازاي ههدي السعال واطرد البلغم؟ ازاي هينطرد؟ يبقى مفيش حاجة اسمها طارد البلغم مهدئ للسعال، مفيش. ما تخلوش حد يضحك عليكم، كلام عن علم بكلمكم. يعني أنا بكح زي عايز أهدي السعال بتاعي، أهدي الكحة واطرد البلغم، مفيش صح؟ لأنه سبحان الله الكحة دي لوحدها هتساعد إن البلغم يطلع بره صح؟ يبقى في حاجة اسمها مذيب للبلغم أفضل، يعني المذيب للبلغم أفضل مع الكحة. ما باخدش حاجة مهدئ للسعال، ما باخدش حاجة مهدئ للسعال لما يكون عندي بلغم لأنه عايز أطرده. سامعني؟ يعني السعال ده وظيفته تطرد البلغم. لو ما عنديش بلغم بكح كحة حساسية عادية تحسسية، هنا آخد حاجة اسمها إيه؟ بس مهدئ للسعال. وفي أنواع كتير مش هذكر عشان الشركة. خلاص؟ عرفنا النقطة المهمة دي؟ عرفنا إيه النقطة المهمة؟ هعيد. طيب يبقى أنا بكح وعندي بلغم، ما فيش حاجة أروح للصيدلية أو الدكتور وأنا عايز أهدي السعال وأطرد البلغم، لأن البلغم ده الكحة دي هتساعد البلغم يطرد بره. يبقى ممكن أجيب حاجة اسمها مذيب للبلغم وأسيب الكحة زي ما هي عشان تطرد لي البلغم بره صح؟ طيب لو ما عنديش أنا لا بلغم ولا أي حاجة خالص، طبعا ما فيش بلغم زيادة في الجسم ما عنديش، يبقى بس كحة تحسسية. في ناس كحة حساسية دي أجيب حاجة اسمها للسعال مهدئ للسعال. وصلت؟ بتمنى تكون وصلت معكم. شكرا لكم، شكرا لكل المشتركين بالقناة. يا ريت ترسلوني لو في أي حاجة أتكلم عنها، عايزين نتكلم عنها، عايزين نقول فيها حاجة، أنا غلطان بحاجة، يا ريت نتواصل مع بعض. تمام؟ شكرا لكم. تشترك في قناتي، عايز الفيديو ده يوصل ل1000 مشترك جديد معايا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.